تونسية، عملوا لك قيمة وقدر، صدقت روحك. انت حتى الاقتصاد، انت ما دخلتش حتى devise لتونس، فرنك فرنك ما دفعتوش في تونس. انت تونس اللي فرحت بيك والتوانسه اللي فرحوا بيك، عرسولك، وكلوك وشربوك وسكنوك. انت تحكي زعما باش تمشي لجربه باش تستعطف انت التوانسه، باش يقولوا والله برافو يحرك في السياحه. ما قالتهاش أنس جابر، ما قالوهاش العلماء التوانسة اللي في الناسا، ما قالوهاش الطب، ما قالوهاش الفنانين، ما قالوهاش المغنيين، ما قالوهاش الناس المعروفة اللي مشرفتنا في العالم الكل. باش تجي انت واحد شلاكه تحكي وش في تونس، انت وغيرك، انت وغيرك. تونس علاش ما عندهاش رئيس، ما عندهاش شعب، ما عندهاش وزارة السياحه؟ تستنى فيك انت، تحب كان تاكل بالكلام بالعباد. ما تقول ما ندخلوش البلدان، علاش تدخل؟ وقت اللي بكيفك تدخل البلدان ووقت اللي مش كيفك تخرج البلدان. يا حلوف، يا بوهالي، يا حلوف، كان نورس ما قدتكش ولا اللي قبل ما قدوكش، انا نعمل من عذابك صنعة، انا نعمل من عذابك صنعة. انا لاني حالة البث على الدعم، ناس تعرفني، ولاني نلعب في جولات حماسية. انا لو كان نحب نعمل جولات حماسية كل يوم نفتح، خطيبي يوصلني لل top كل يوم، وعندي ناس تحبني وعندي داعمين يحبوني. انا ما نلعب جولات حماسيه، انا نلعب ندخل نشوف اصدقائي اللي نحبهم اللي يتعدوا على الصباح، نحكي معاهم، نفدلكم، واكثريه الوقت نفتح باش نحكي مع متابعيني اللي نحبهم ويحبوني. فانا ما يقلقنيش لو كان نعمل من عذابك صنعه، كل يوم نحل بث عليك انت، خاطر ما عندي ماني باش نخسر. انا مانيش باش نفوت عليا جولات حماسيه. نقعد عندي توا تصوير فيلم مع ممثلين فرنسيين صف اول، نعني نصور معهم في الصبح مع ناس classe وراقين، وفي الليل نفتح لك بث، نهبط لك المستوى اللي تحت المستوى متاعك، ونعمل لك عرس كل يوم، طهور طهور، نطهر لك كل يوم، نوريك الهريسه اللي ما كليتهاش لانه انت ما تحبش الاكل التونسي، انا نوكلها لك باش تتعلم مرة جاي تحل فمك على سيدك وعلى للاتك. يا جبري، يا قعر، انت حتى في هندامك مسخ، انت حالتك حليله، ذليل، تبدا تحل في البث ذليل، تضحك تضحك، تسخف، انت تسخف. والله نديم ضحكني قبيله، تعرف شو قال لي؟ قال لي وصل له حاجة بركه، قل له ارقص لي كالرقصه نتاعو الدبكه ذيك المشهوره، وتو يرشق عليك المليون اللي انت تغسل. احنا على المليون على كولومبي، اتو نديم يرشق عليك المليون، تو نرشق عليك انا زاد المليون، وعادي كولومبي يرشق عليك زاد المليون. تتعلم تحترم الناس وما تقزمش الناس وما تحكيش في الناس. انا لهنا نربيك، نربيك، نعلمك التربية ونعلمك الرجوله. شد كان في نحنا الداعمين وشد هذا الكل تتسبب باش ما تخلصش المليون. مرة هاو بالقفازات، مرة لا على ال top، مرة لا نورس، مرة لا داعم نديم، مرة لا شبي باب، شبي باب. قول مانيش راجل، احنا نعرفوك ماكش راجل، نعرفوك ماكش راجل ومشحاح وقرنيطة ما تخلصش، نعرفوك. احترم عقول الناس وحط ساقك على الارض لنقصها لك. حط ساقك على الارض واحترم روحك واعرف مع شكون تحكي. وانا لا تقولوا لي مستواه وما تنزلش ننزل المستوى وننزل تحت مستواه. انا نحقر نحقر نحقر، اما بكيفي. وقت اللي تجبد لي عباد نحبهم وحياة شخصية نمرمدك نمرمدك. وهذا شفتوا اللي حكيته هذا الكل 0.1%، 1% من اللي مازال عندي باش نقول، من خنارك، من همك، من حكايتك مع الداعمين، من كل شيء، كل شيء. رد بالك واعرف حدك. وقلت لك ما عندي ما نخسر، نفتح بيك كل يوم بث، كل يوم نطهر لك، كل يوم نعرس لك. ولا البوهالي يحل في فمه علينا ولا يتجرأ ويقول والله ربي يهدي. صدقني مش غلطة منك، ربي يهدي للي يركبك علينا، للي يركبك على التوانسة. ربي يهدي، ربي يهدي وكهو، ربي يهدي. هذاك شو نقول لك. مرة جاي تعاود تجبدني ولا ما حكيتش في حياتك الخاصة برشا، ما حكيتش على طلاقك وزواج. مرة الجاي باش نحكي بالتفصيل في كل شيء، كل شيء. نفرشك قدام الناس، نغسلك ونشلك قدام الناس، خليني نوري وجهك الحقيقي. تطلع للسماء وتهبط ما توصل لناش، تطلع للسماء وتهبط ما توصل لناش. توا مانيش باش نقول لكم الموضوع نسكروا عليه وهذا اخر مرة باش نجاوب، لا لا لا، يجاوب نجاوب، يجاوب نجاوب. مانيش نقول لكم كهو هذا تحت المستوى وما عادش باش نطيح، نطيح ومازلت باش نطيح، مازلت باش نطيح، مازلت نجم نطيح، وعندي القابلية اني نطيح ونحفر تحت الارض باش نزيد نطيح. النوع هذاك مش نوع تقول مستويات وما نطيحش من مستويات نحقروا. طيب النوع هذاك مش تحقروا، هذاك تضربوا بالشبشب على راسه باش يفهم. وشوف وشوف، ماني قلت لكم ماكل ضربه على راسه، يمكن مجنون شوية هو، فماهوش يفهم برشا حاجات ما حكيتهمش. احتراما الضحى بنت بلادي على عيني وعلى راسي، مازلت تجبدني لا تجبد خطيبي نمرمدك اكثر من التمرميده هذه. يا شليكه يا مسخ، تفي عليك كان جيت راجل، تفي على منظرك. الخليقة لخلوق، الخليقة لخلوق، مقرعش وها يغسل روحه حاجة كبيرة. يا بابا يا بابا، شبي بابا؟ بلكش بالحق صدقت روحك عندك شوية متابعين واحد. شبي بابا؟ عامل عقلك، عامل عقلك ورزن، عامل عقلك ورزن. وقت اللي انت مازلت ما تفتحش في بثوث، الناس تخدم على روحها وناس واصله وناس معروفة، انت باش تعرفنا احنا، انت عرفتنا يعني يعني انا متابعيني اللي تبعوا فيا جاو من عندك انت، من سيادتك. لطف عليهم، لطف عليهم. اش تبع واحد شلاكه كيفك؟ هاني قلت لك ما هو ماهوش لا تنبيه لا هو تنبيه. هاني مازلت باش نطيح معاك، راه تجاوب نجاوبك، تجاوب نجاوبك، نقعد معاك 2024 نعملوا ليك انت 2024 برعاية البوهالي. ها نخدم على روحي لاني انا عندي حياة خارج التيك توك. OK والله تو نغزر الخاتم هذا يشريك ويبيعك يعني 1000 مرة. عندي حياة خارج التيك توك، ف ديما فاضية، نبدا في الليل ما عادش نخرج، ما يسالش نخرج، حتى صحابي تو نجيبهم في الدار يقعدوا معايا في الدار، ما نخرجش نفتح بيك كل يوم بث. والخنار اللي مزالك يا بابا، على الخنار اللي مزالك، الخنار اللي مزالك، حسب روحك راجل، حسب روحك عبد. برا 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 برا، انت فايتينك ب100 سنة، 100 ضوئية، مش لعب. وين احنا وانتي وين يا عمري؟ وعالبوهالي يا ما عالبوهالي، والله ذي تركب لك مش normal، تركب لك مش normal. مش تعرف مرة جاي تقدر الرجال وتقدر النساء للاتك. OK وهنا قلنا لك مشكلتنا مش مع المليون، عملنا الرقصة نتاعك هذيك، الدبكه نتاعك تمرعيش هذيك، تنرشقوا عليك. نعرفوك تحب عاد، نعرفوك تبدا مكشبر، يجيك شكون يدعمك، تالي الضحكة منا لنا. اما قلنا باللي وقتاش نفرحوا بيك عاد مع خطشيبتك الجديدة، قلنا وقتاش، قلنا وقتاش. ميسالش حتى تتسكر عليك سبالة الدعم، ميسالش تو نجي ساعة ساعة share لي انا ولا share لنديمة، تو نجي وندعموك. OK لا صحابك لقاو فيك الخير، لا حد ما لقى فيك الخير، حد ما لقى فيك الخير. تتلكش كان على البنات، ولا على التوانسه. كولومبي شفتو متربي. المهم كولومبي ربحت، داخل انت زعما هكا ربحك وانت طلعت ماكش راجل وتحكي داعمين كولومبي فتحوا guest وسبوني. تكذب، انت كذاب. وري، اجبد الفيديو، اجبد ال guest، وري للناس شنو قالوا هما فيك. بالعكس، ولا واحد من داعمين الكولومبي قال حاجة عيب فيك. بالعكس، طلعوا guest والكلهم مصدومين كيفاش انت نزلت من ال guest وما قلت ولا كلمة وقتاش تنفذ. نديم قال الغايب عذره معاه، اتو يرجع وينفذ. حتى الداعمين الاخرين مع كولومبي نفس الكلام اللي قالوه. يا باب، تحب انت خاسر وتحب الكولومبي يجيك للخاص، لل private، ويقول لك please please بوهالي نفذ لي الحكم. شبيبة، انت خاسر وتحل في فمك وتحب الرابح يجي يبدا يجري وراك على الحكم. تعمل انت لسيادك هكاك؟ ما تعملش. انت كلب دعم، كلب دعم وكلب explore وكلب للنساء. okay، نعاود ونقولها لك، انت لا لك راجل ولا تجي عبد، واعلى ما فخيلك اركبوا، واللي تحب تعملوا اعملوا. انا ما عنديش limite، شفت؟ zéro limite. تعرفش معناتها limite ولا لا؟ قول لهم يفسروا لك. zéro limite. تعرفوا يمكن يغسل نديم سبو لانه نديم حكى بالفرنسي. يعني نحب نعطيك زاد المعلومة اللي نديم مولود في فرنسا زاد، اللي هو عنده الجنسية الفرنسية والتونسيه. فنديم حكى بالفرنسي، مسكين هو يمكن ما فهمش، يغسل نديم سبو. صدقوني ظهر لي هذا هو الموضوع، توا فهمتوا. يا ناري على البوهالي مسكين. والله جيت باش نقول لك قول اللي قال لك على حكاية نديم وطليقته يفسر لك. جيت نشوف نعرف اللي حتى هما ما يفهموش فرنسي، يعني منا ومنا صراحه. ها هيا يزيك الليلة، الليلة يزيك، مش يزيك يعني ونقفلوا الموضوع. الليلة يزيك. ملتقانا كل ما تحل فمك كل ما نحل فمي. Okay بهلول، okay كوتو كوتو يا بوهيلي يا حلوف. وقبل بالله باش نقولوا البهيل اللي المتابعين متاعو اللي يعملوا في تصاميم الايامات هذو، يجيبوا في تصاور متاعي بالبيكيني على البحر ومنزلينها كفضيحه. guys اللي توا تتفرجوا فيا، يمشيو على الانستغرام تاعي، يعملوا لي follow وشوفوا تصاوري غاديك، ال qualité احسن. تلقاوهم تصاوري اللي انا منزلتهم، تصاوري بالبيكيني، تلقاهم غادي، ال qualité احسن. مخاخهم باش تفهموا، يعني ديما المتابعين يشبهوا للشخص اللي تابعوه. فالبهالل جايبين تصاوري من الانستغرام اللي انا منزلتهم ويقولوا فضيحه. هاني شفت شنو عملت لكم، هاني غيرت صورتي في ال profile، هذيك صورتي على البحر بالبيكيني. واعلى ما فخلكم ركبوه. هبط لي تصويرتي بالبيكيني، هبط لي في السهرات، هبط لي في اللي تحب. انا ننزل كل شيء على الانستغرام. انا ما عنديش نفاق كيفكم، انا ما نفقش. انا لبسي المتابعين نتاعي يعرفوني كيفاش نلبس. واحنا الحمد لله يا ربي التوانسة بلد، تونس بلد الاختلاف، من المتحجبه للمش متحجبه، كلنا نحبوا بعضنا ونكونوا يد واحده. مقلقك البيكيني؟ علاش مقلقكم البيكيني في التصاور؟ تحبوها en direct نتوما، كي تمشيو تعملوا في الخاص، تحبوا في الخاص نتوما وتجيو تستشرفوا علينا في البثوث. تحبوا كان في التريكن وتجيو في البثوث. ما عنديش انا وجهي، هذاك هو وجهي. قد ما تهبطوا في المستوى قد ما نهبط معكم، قد ما تهبطوا في المستوى قد ما نهبط معكم، الا ما نربيكم، الا ما نربيكم. توا نوقف الموضوع لليلة. كان البوهيل يعاود نزل حاجة أخرى ولا حكى حاجة أخرى، كيف كيف ملتقانا غدوة إن شاء الله بقدرة الله. بث اخر، وكل مرة نعطيكم scoop من حياته الخاصة الخامجه. وسعوا بالكم، نجموا نعملوا، هو رمضان قرب، ما هاكا نعملوا لكم pré مسلسل قبل رمضان تتفرجوا فيه قبل رمضان. OK، هكا ها. Thank you امنه. كولومبي، نديم، نورتوني. Épisode، والله هذا épisode الاول. من تونس، welcome. شكون حال؟ هيا وقتاش تحل كولومبيا؟ وقتاش يحلوا الناس؟ انا حليت بكري يا اخي عليهم. عايدة thank you، فاتن thank you. أمنية ويش، welcome. قعد الرجل مسيب ولا يبرطع لنا في التيك توك، صدق روحه اللي هو عبد وكل مرة ركب على عبد. يعجبكش؟ كل مرة يتعدى على الناس وصدق روحه. هذه هي كولومبي. حل، خلينا نطلعوا مع كولومبي. تحيا تونس، تحيا تونس، وديما تونس، وديما تحيا تونس. ان شاء الله ما طولتش عليكم. احسبوها نهودة يا روحي، احسبوها كيما نتفليكس هاكا. جبتوا البوب كورن معاكم ولا ماني وصيتكم؟ قلت لكم جيبوا المشروبات والاكلات لانكم ماكم تعرفوا قديده. شاكر. من عاقلة. حزة نتفرج يا خي، اقسم بالله ميت ضحك. راكش نتفرج، راكش قاعد نتفرج يا جماعه. شوفوا، اي السلام عليكم، مرحبا بكم. وينك عزوزه؟ Ça va؟ والله لاباس الحمد لله، عايشك هاني. اسمعني، بكري انت غزرت نتفرج في live نتاعك، لقيتك ما تغشى وكل شيء، وعندك حق تتغشش الحق، خاطر فما شكون جبدك خطيبك وكل شيء. Donc قلت حمام نساء ما تدخلش الرجال فيها. يا اخي اني دخلت فيها عزه. لا، انت صاحب المشكل، هو يدخل في ناس اخرى. اه، معناها كهو مش يعني من جماعة النساء باش الموضوع عندي. OK، ندوش. لا لا، انا قلت والله ديما قلت ما نتعاركش قلت معاه، هي عركة بنيه عركة تخرج منه. النساء تعمل عركة النساء ما يدخلوش فيها الرجال، هكا هو. Donc ما تدخلش. بالله ما يعني نديم، يعني حد عقله نديم باش يجاوب، ونديم اكثر اجابه قالها له، قال له ارقص لي الدبكه وننزل لك المليون على نرشقه له فقط. يعني يا هذا ودي اللي قال. عزة وسع بالك، الغش مش باهي. مانيش متغشة، انا كان جيت متغشة راني ما نفتحش live وكل. انا شيخة علي البوالي هذا، فما حد يوقفوا عند حد. وانا ركبت لي الايامات هذم الكل، مش حتى ايامات، نقعدوش شهر شهرين، كل يوم نعمل له طهور ولا نعمل له عرسه لين يتربى. كل ما يعاود يجبد نعاود نجبدو، كل ما يعاود يجبد نعاود نجبدو. هذيك هي، يعني ما عادش نسكت. نوع فما ناس كي تسكت وتحقرهم وتقول ما نزلش مستوايا معاهم، يفهموها بانك خايف ولا انهم سكتوك ولا لانهم مستواهم صفر، يعني في مخهم صفر. شنو تتوقع منهم؟ تتوقع منهم كان ننزل مستواك ونمرمدك. من العزوزة أنا ممثلة تونسية شدت mix كلت له قلبه. والله العظيم الكلام اللي قالته عزة يعني ما نجمتش نقوله، يعني قلبي يغلي راهو. ما أنا zéro حبيتش، ما limite. حبيتش، خفت من المشاكل، خفت من المشاكل، قلت اختارني انا خويا zéro خلينا limite. نسكت. كولومبي، انت توا انت تيك توك والبثوث، يعني تستريم، يعني انت تخدم بهم وكل. انا ما عنديش مشكله، يعني انا ما عنديش مشكلة حتى كان يسكروا لي مثل البث ولا التيك توك، نعاود نعمل واحد اخر وكاو، لان انا جولاتي كلهم ماهيش حماسيه، جولاتي نتاع نطلع مع اصحابي كهو، فهمت؟ فانا ما يقلقنيش، ما يهمنيش ما يقلقنيش. درت لي بعباد قريبت لي في حياتي الخاصه، نرمدك وكاو، يعني نهبط لك لمستواك وكاو، باش يكون عبره لمن يعتبر، باش المرة الجاية واحد كي باش يحل فمه يقراها. خرمو الكل عندي، خرمو الكل عندي، يغسل هو زعما في الاردن، احنا ما نعرفوش خرمو غادي وصلني. c'est bon عزوزة، عزة اسمعني، عزة اسمعني، هو déjà ال cote نتاعو طاحت هي راه. اي هي طاحت. انا زايد اني هكا، علاش ما عادش نحب نحكي عليه جمله، وما عادش نحب ندور به جمله. صافي انت انا وحتى فست هاني عامله عليك. فست المليون déjà عزة والله يعطيها الصحه، شنو قالت؟ قالت احنا مشنا على المليون على قلة الاحترام نتاعو، كيفاش حتى صحة ما قالهاش، هيك الحاجة اللي غاضتنا، احنا لا قاعدين ليه للمليون نتاعو راه. Exactement. فهمتني؟ قاعدين نغسل على 10000 اورو ولا 5000 اورو، ما تعملش نهارين في ميكونوس، جاي هو مليون حابين يرجعوا المليون، حابين يرجعوا. قلبه معبي، وين يحترم تاني احترمت الناس، ما احترمتوش هو راه، خاطر هو ما احترمناش، والله العظيم احترمت العباد، احترمت العباد، ما حبش نقول حتى كلمه، وطلع كذاب كبير. شي يحل في live يعمل يسبوا فيه، يسبوا فيه، شكون سبوا؟ خيتي يعني العكس، يعني كي نطلع مع واحد يسب نقولوا ريض، ما كي à part كلمة قلاب ما قلت حتى شيء، وكلمة بوهالي، بوهالي ما قلتهاش يعني، بوهالي قالتها نورس وقالتها عزة كلمة بوهالي، والناس الكل يكتبوا في كومنتات بوهالي. من قبل هي كلمة بوهالي نقولوها عليه من قبل، تونس كاملة، يعني مش حتى واحد طلعها، طلعوها له من قبل. ما نعرفش اخي، انا كنت نتبع فيه والله العظيم وعليه بالله يا عزة، تعرف الناس الكل تعرفني، à part كنت نستريمي على روحي بال contrat نتاعي، كي جيت للتيك توك هاني نعمل à part جولاتي في الليل، ضحك ولعب، مرة عركة ومرة كذا، ونمشي على روحي، لا ندور بحتى انسان، ما ندور بحتى شيء. في بالي شبيلي هو بوهالي، كان في بالي به بوهالي. ماليش بالي. والله ما في بالي بيه، يعني نسخلو مريقل اخوي نتفرج عليه وشنباتي، اقسم بالله مش في بالي بالرسمي هيك، قلت الناس الكل تبعه، فهمتني؟ نسخلو بالرسمي عنده public كبير ولا وشنباتي ولا ما نعرفش، باتي يطلع يكذب كذب كبير. ماشي بوهالي، احنا تغسل بوهالي هذا راهي وصف حقيقي للشخص، يعني فهمت؟ مش سب، كي نقولوا بهلول بوهالي مقرعش مريض شوية، هذاك بالحق هو، يعني كيما نقول لك مثال انت كولومبي رجله، ولا انا نقول البنية انت جميلة، ولا هذاك يعني حاجة موجودة فيك، يعني الناس تعرفها، هو بهلول هو بوهالي، فهمت؟ مضروب على راسه. والله غالب. وشنا بيتي وما نعرفش. وبكري جملة زاد عجبتني عزه، عزه طلعت ما شاء الله عليها والله، بس خال هاني ما تفهمش وما تتبعش، ترى في كلام صحيح راه. ألفي خاطر نعرفك انت توا عزه، اني عزه بالنسبة لي اني c'est une star، كيك الكلمة ولا غالطه ساعات، صلح لي كان نقول غالطه، فهمتني؟ تبع التمثيل نتفرج عليها في التلفزة، في ولاد مفيدة، في ما نعرفش كل مرة تمثل في حاجة، في باليش بها تعرف mix، فهمتني؟ يا اخي انا عمل بيا شوية اول ما طلعت انا كولومبي، لعبت جولات حماسية وجاني دعم كبير. العبد هذاك البوهالي ما يحبش شكون يطلع، يحب شكون يطلع، اكيد يحب كعبتين نتاعهم هما طالعين ما يساعدوش شكون يطلع. غزل عليا ومات. نتفكر بعد انا جبت روحي من الجولات الحماسية، ما عادش نحب جولات حماسية، وقفت التيك توك، ومن بعد عاودت رجعت لاصدقائي ونحل كان بثوث نحكي مع اصحابي اكا بعيد عليهم، لانه مستنقع خامج، مستنقع خامج. وفاز اللي عجبتني بكري قلتها هكا، هو تيك توك راهو على الدعم، اما الدعم كلنا نحكي على روحي وعلى جماعة حلايفوات، وكلنا نحبوا دعم، وكلنا نحبوا نربحوا جولات، وكلنا نحبوا نطلع، اما مش بالطريقة هيك، طريقه الخباثه وكيفاش يجيبوا فيها، كيفاش عزه بكري قلت لي يجيبوا فيها، يجيب فيها بالدين والله العظيم والله الكريم وما نعرف شنو، فما شيء راه. يا اخي مش حلف قال لك والله يحلف والله انزل لك انزل لك، هاوك حلف بربي وحلف ها ما نفذش. اسمعني déjà زي توا déjà التوانسة كنا شلقنا بيه راه، وجماعه الاردن من قبل راهو شرقي يا ولدي، جماعة الاردن الناس المحترمة والمثقفه اصحابي راهو من الاردن، نعرفهم من نيويورك ونعرفهم من لندن ونعرف اردنيين عز الناس، يضحكوا عليه، يضحكوا عليه، قالوا لي هذاك ضحكه ضحكه، يضحكوا عليه، تغسل كان توانسة احنا نضحكوا عليه، جاو من بلاده يضحكوا عليه. déjà نقول لكم حاجة الاولاد، مش حكاية كولومبي قوية ولا حاجة، راهو كلعبت contre مثلا رمزي contre كذا راني خسرت، اما هو c'est bon طاحت له ال cote نتاعو. كي جيت كنت قوي على الاخر مشى يلعب مع كولومبي. انا نحكي معكم بالفرشه، مش حقره في روحي ولا حاجه. راهم مشي يلعب جولة ما نعرفش مع شكون، مع من الواحد ديك القويني يتفرجوا فيه 200 الف 300 الف. جي يلعب لي يعني déjà هو قلبه معبي عليه بحكم ربحته مرتين قبل، فهمتني؟ قلبه معبي، جي يلعب معايا. يحكي. والله قلبه معبي سيدي. بعد عز جبت مرة top، لعبت له مرتين، فهمتني؟ ربحته فيهم المرتين، وكيف العاد وحتى لعبته من لولو كوكا، وانت ما تفوزني وانت ما تفوزني وانت ما نعرف شنو، وربحته مرتين. هاك جيت تو ربحته المرة الثالثه، ما قبلش الخساره. نغار. هيك هاو. ما يقبلش، يعرف مع شكون يقبل الخسارة ويعرف مع شكون ما يقبلش، لانه كي يلعب مع سيدو في التيك توك يقبل الخسارة منهم، وكي الذليل يمشي ينفذ لهم يجري. اما على يختارهم الناس انهم اللي ينفذ لهم وانه اللي ما ينفذ لهمش. مش طلعت يحل live، قول اجا حل live، حل live، قول والله، قول الحقيقة مرة في حياتك. ها نقول لك نتكلم على لسانك يا ميكس. والله الحقيقة انا لعبت مليون على مليون نقطة لاني كنت نتوقع نفسي مش نفوزك 1000%، لكن ما كنتش نتخيلك مش تفوز. كيف فزت راهي مليون نقطة برش عليا، وأنا إنسان جيعان ما نقدر ننزلهم لك. أنا لعبت لك باش يجوني دعم، مش باش نعطي دعم. ما يساعدني اللي جاني مش نعطيه لك يا كولومبي. وسامحني صديقي، وراك انسان اخويا، عندك جيش، وتحية لتونس وتحية للداعمين اللي عندك وتحية ل كفو اللي عندك. وعندي ولا ابسط حاجه يقول لك الحكم تو ننفذه، خليني فقط الايام الجاية تو ننفذ لك الحكم ويوفى الموضوع ويتسكر الموضوع. نازل ما قالكش حتى مع السلامه، هبط من البث. قلة الاحترام هذا عمري ما ريته عملها مع شخص اخر في الفي. يا روحي I miss you في ال live، thank you. عمره ما عملها مع عبد اخر. وريني فيديو هو على البوهالي عملها مع شخص اخر، نزل لك هيك وما يا عزه يا عز يا عزه، ايش نقول لك حاجه، هو يرى فيني، سامحني لحظه، مش نقول كلام ونقول يصح ولا لا. تسمع فيا؟ معايا عزة؟ نسمع فيك. قصت علي ال connexion. لا به هو يسخلنا احنا بهلل، يسخل توانسة بهلل. طلع رمي خطاب بقبق شوي قدام l'écran، يا يا وما نعرف شنو، اقسم بالله وما نعرفش شنو ما نعرف شنو. يسخلنا بهلل، مش يرمي كلمتين كيف ما كيكم مش يسلكها معانا، فهمتني؟ عاد الناس الكل فهمته وهو ما جاوب. علاش؟ خاطر الناس الكل نزل المليون، الراجل نزل المليون. كلاو له وجهه، كلاو له وجهه، كلاو له وجهه. هو اصلا ما عندوش وجه وزادوا. والله شدوه. اسمعني، المشكلة يا عزه مش كنت توانسه، راهو مغاربه، جزيريه، من كل بلايص الكل. حتى من لبنان، حتى من الشرق راهو اصحابي ومتابعيني، حتى من السعوديه. شنو طلع مقام يحكي، قال لك القمار حرام. خويا صاحبي ما قمرناش. يعني وياك شو ندخل القمار؟ ما قمرناش، احنا عملنا تحدي. اني عندي دعم وانت عندك دعم، اللي مش يخسر مش ينقص من الدعم نتاعو يمدو صديقه. هذيك هي بطوله قوية على الاخر، مش تجيب من جيبك انت. يعرف، انا قلت لك يستغل في الدين، يمشي في العباد المراهقين، العباد الصغار يمشيهم، يلعب لهم على حاسيسهم. هو شنو ديما كيفاش تلعب بالناس؟ يا تلعب لهم على الدين، يا على السياسه، يا على هكا البلدان، يا هو يعمل هكاك، يلعب لهم على الدين والشعبويه هذيك هي، يلعب على العباد. والله يلعب والله على يا عزة تبارك الله عليه. هاني مش نشكره بالرسمي، مش نشكر ميكس بالرسمي. خويا عنده كذاب كبير ويعرف كيش يدخل القلب ويعرف كيش يبربشك. والله اقسم يا سيدك، تعرف اني كنت نتفرج عليك بدي يحكي هيك يعمل هكا، والله العظيم وشنباتي وراس امي نصدق. ما عمرنا ما رينا الشنبات. اسمعني، اقسم اني عارفه يكذب من داخل عارفه يكذب ونبدا نصدق فيه. يا خويا تبارك الله عليه عنده موهبه. التحايل. والله دبر له خدمة معاك في التمثيل. والله قاعد كان يمثل على العباد. اي حسيل وين يختاني منه، يقول لك يحب يركب على حدث وما نعرف شنو. سيبني انا نطلع نركب على حدث. انا قال لك باو explore وحنا طلعناهم، انا باش نمسح بيه ال explore. انا كل يوم باش تلقاني في وجهه انا ما عندي ما ربحه منه ال explore. يا اخي بالله ال explore يخلصوا عليه. ما يخلصوش. اسمعني، هم يقولوا لي في ال explore explore، ايش ربحت منه ال explore انا؟ وراس امي قسما بالله يا الاولاد، نحكوا ما هو خدمة تيك توك ولا ال explore explore explore، لا دخلت منه حتى فرنك. وانا فاتح ليل ونهار اخويا، ما جاني حتى دعم هكا، لا جا دعم خليجي لا دعم شيء، يدعموا فيه نفس العباد، نفس جماعتي توانسه. هما explore كيكا هما باش كلاب 200 على explore وكا 200 على ال explore. قول قول قول، عرفتك الفرح، شكون يمشي قبل، ياخذ كرسي قبل في ال explore، يتصدروا في ال explore. كان مربوح اخويا، خلينا نعملوا explore. اي اسمعني، تلعب احكام سلخ. احكام سلخ وعلى هاي الصدام. تكبيس تكبيس. نزل لي مليون كولومبي. شن نباتي. نزل لي مليون ولا تنقص لك ticket تجي نتلاقاو في لبنان. تلعب بابجي انت ولا تلعبش؟ شنو حكاية بابجي؟ صاحبتي فضحت وانت تو الراجل وبرك كان صاحبتي، كنا نحكي مع البنات. ومازال اه. لا عادك يبدا مصاحب وهو متزوج حاجه، وكي تبدا مصاحب وانت مش متزوج حاجة اخرى. يلا عرفت، انا بعد ما نحكي نحكي نقول يلا شي يهمني، كيما المراه، اي مراة تبدا تتعارك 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 وتقول خليني ساكته خير، حتى انا خليني ساكته خير. كبس هاي جيش ميكس، اسكت، ما هو قال شهر كولومبي. جيش ميكس، كبسوا الولاد، كبسوا، شيروا، وما تنسوا اشتراك في القلب والاشتراك بالقناة. يرحم والديك. اشتركوا بالقلب و انها شنو هذا التطبيق. شنو اشتراك بالقناة؟ معناها مو اسمها قناة هذه، خاطر احنا تو في التطبيق نتاع ميكس، انت في بالكش؟ اه، اشتركوا في القناة. اي انت تو احنا نخدموا في، قال لك احنا اللي طلعناهم واحنا اللي مو انت طلعت، هي هبطنا تو. يا الله. والله عيب عليه، والله والله عيب عليه. يا ودي مش عيب عليه، هذاك مستواه يا كولومبيا. انت شنو تستنى يعني؟ لا تنتظر من حال شنو، من العسل من الفرزز ولا شي، يقول باع وروح. والله ما كذب البهلول هيك، فما واحد اسمه عفيف ولا نعرف شكون، ما كذبتش كي قتلوا راس المصلحة. شكون هي؟ وحدة اللي هيك عفيفة الزوالية هيك طلعت لها معاه. اه اي. في بالك يحكي معاه، قال لي جا دعمني في جولة كولومبي. واسمعي، شوفوا الكذب، قلت لكم راهو كذاب. قال انا ما والله ما خبرته، يحلف والله، زاد مازال والله يخدم به. انت ربي تخدم به. 57 ورده الساعه، خنت لها بالجوله. انت من البكرة تربح فيا. جولة جوله. عزه من البكرة تربح فيا. ربحتك جوله، هذه الجولة الثانيه، جايز نجيبوا الجوله. 57 ورده الاولاد، 57 ورده. ان شاء الله ما يعطيش ورد يصبح كذاب كي ميكس. والبنات اللي ما ترميش الورد ربي ينوب عليها براجل. براجل كي ميكس. والنساء الحبلة ولا اللي باش تجيب بنت، كان ما ترميش الورد راهو تتوحم على البوهالي. ردوا بالكم، لطف لطف، اطلبوا اللطف، اطلبوا اللطف. تكون معانا اليوم، اطلبوا اللطف اليوم. double ما حليناش.